أهلا بكم من جديد. قالت مسؤولة بوزارة الطوارئ بروسيا إن طائرة ركاب روسية تقل 43 شخصا تحطمت في سيبيريا، ما أدى إلى مقتل 29 شخصا على الأقل، في حين تم إنقاذ 12. وقالت المتحدثة باسم وزارة الطوارئ إن الطائرة وهي من طراز ATR 72 ذات محرك مزدوج تحطمت على بعد ما يتراوح بين 30 و 35 كيلومترا من مدينة تيومن الواقعة في غرب سيبيريا. وقالت وسائل الإعلام الروسية أن الطائرة متوسطة المدى والمملوكة لشركة طيران UT Air الروسية تحطمت بعد إقلاعها من تيومن في رحلة إلى سورغوت، وهي بلدة نفطية تقع شمالا في سيبيريا.